السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل يمكن قياس حجم الذرة؟ أنت تعلم أن الذرة صغيرة جدا بل متناهية في الصغر، فهل يمكن قياس حجمها؟ الجواب نعم، تمكن العلماء من قياس حجم الذرة، وبسبب صغر حجمها فإن وحدة قياسها صغيرة جدا تسمى البيكومتر، والبيكومتر 1 pm يساوي 1×10⁻12 من المتر. طيب كيف استطاعوا قياس حجوم الذرات؟ قد تعتقد أن الموضوع سهل، وقد يقترح البعض منكم أنه بما أن شكلها المرسوم دائري فيمكن قياس نصف قطر هذه الدائرة، المسافة بين النواة وأحد الإلكترونات. لكن للأسف الأمر ليس بهذه السهولة. ذكرنا في الدروس السابقة أنه لا يمكن تحديد موقع الإلكترون بدقة، فهو في حركة دائمة، لذلك لا نستطيع تحديد محيط ثابت للدائرة التي هي الذرة، فالإلكترون ليس نقطة ثابتة. إذن كيف تغلب العلماء على هذه المشكلة؟ استطاع العلماء قياس أنصاف أقطار الذرات المختلفة بقياس المسافة الفاصلة بين نواتي ذرتين متماثلتين ترتبطان ببعضهما برابطة تساهمية، وبعدها تم قسمته على 2 للحصول على نصف القطر، إذ أن المسافة الكاملة تمثل القطر، بقسمتها على 2 نحصل على النصف، إذا نصف القطر، وذلك لأن الأنوية موقعها ثابت تقريبا لا تتنقل، وسميت نصف المسافة بين مركزي نواتي ذرتين متماثلتين مترابطتين تساهميا بنصف القطر الذري، ويقاس بوحدة البيكومتر. بالطبع أنت تدرك أن الذرات لا تمتلك نفس الحجم، فالذرات تختلف في أحجامها حسب عددها الذري، وقد وجد أن هناك تدرج ونمط في حجوم الذرات سواء على مستوى الدورة أو على مستوى المجموعة الواحدة في الجدول الدوري. لكن قبل أن نشرع في استكشاف وتفسير هذا التدرج ينبغي علينا أولاً أن نشرح القوى المؤثرة والتي تحدد حجم الذرة. كما تعلم توجد النواة في مركز الذرة وتحمل شحنة موجبة يوجد بها النيوترونات المتعادلة الشحنة والبروتونات موجبة الشحنة. إذن شحنة النواة موجبة وهي شحنة البروتونات التي بداخلها. تدور حول النواة الإلكترونات السالبة في مستويات طاقة، كل مستوى له قدرة استيعابية معينة من الإلكترونات. وتعلم أن الإلكترونات التي تقع في آخر مستوى تسمى بإلكترونات التكافؤ، الإلكترونات الخارجية، أما الإلكترونات الأخرى تسمى بالإلكترونات الداخلية. وبما أن النواة شحنتها موجبة فهي تقوم بجذب جميع الإلكترونات السالبة نحوها بالطبع، بما فيها الإلكترونات الخارجية التي تسمى بإلكترونات التكافؤ. تسمى قوة جذب النواة للإلكترونات بالقوة أو الشحنة النووية nuclear charge. في المقابل توجد قوة أخرى يمكن أن تقلل من تأثير الشحنة النووية على إلكترونات التكافؤ، وهي قوة الحجب shielding التي تقوم بها الإلكترونات الداخلية. فكلما زاد عدد الإلكترونات الداخلية قل تأثير الشحنة النووية على إلكترونات التكافؤ، وأصبحت إلكترونات التكافؤ أكثر حرية في الحركة. هذه نقطة مهمة جدا، لأنه كلما كانت إلكترونات التكافؤ حرة الحركة كلما اتسع لها المجال للحركة وكبر حجم الذرة. هناك قوتان تتنازعان على حجم الذرة أو تحددان حجم الذرة: الشحنة النووية التي تقوم بها البروتونات في النواة، وقوة الحجب التي تقوم بها الإلكترونات الداخلية وتحجب الشحنة النووية عن إلكترونات التكافؤ. أتمنى أن يكون هذا واضحا، لأنه كلما قل تأثير الشحنة النووية على إلكترونات التكافؤ كلما كانت إلكترونات التكافؤ أكثر حرية في الحركة، وبالتالي زاد حجم الذرة. الآن لنحاول ربط ما تقدم لتفسير تدرج أحجام الذرات في الجدول الدوري. أولاً لنتحدث عن تدرج نصف القطر الذري أو الحجم الذري، لأنني كلما أقول نصف القطر
كأنني أتكلم عن الحجم هو نفسه. نتحدث عن تدرج نصف القطر الذري في المجموعة الواحدة. لاحظ أن ما سنقوله ينطبق على جميع المجموعات مع وجود بعض الاستثناءات التي لا داعي لذكرها هنا. إذا قمنا برسم الشكل المبسط لذرات العناصر، عناصر المجموعة الأولى على سبيل المثال، ستجد أن الهيدروجين عدده الذري 1، أي أنه يمتلك إلكترون سالب 1 وبروتون موجب 1. إذن يتوزع الإلكترون في المستوى الرئيسي الأول ويوجد في النواة بروتون 1. ننتقل إلى العنصر الثاني في المجموعة الأولى وهو الليثيوم، عدده الذري 3. إذن تتوزع الإلكترونات 2 في المستوى الأول و1 في المستوى الثاني، وعدد البروتونات الموجبة في النواة يكون 3. ذرة الصوديوم الذرة الثالثة عددها الذري 11، يعني 11 بروتون موجب داخل النواة و11 إلكترون تسبح أو تدور حول النواة. تتوزع هذه الإلكترونات أو 11 إلكترون تتوزع 2 في المستوى الأول، 8 في المستوى الثاني، و1 في المستوى الثالث. ننتقل إلى الذرة الرابعة وهي البوتاسيوم، العدد الذري لها 19، يعني 19 بروتون في النواة موجبة و19 إلكترون حول النواة سالبة. إذن تتوزع 19 إلكترون كالتالي: 2 في المستوى الأول، 8 في المستوى الثاني، 8 في المستوى الثالث، و1 في المستوى الرابع. بعدها تأتي ذرة الريبيديوم، عدد الذري للريبيديوم 37، يعني 37 بروتون موجب في النواة و37 إلكترون سالب حول النواة. تتوزع كالتالي: 2 في المستوى الأول، 8 في المستوى الثاني، 8 في المستوى الثالث، 8 في المستوى الرابع، و1 في المستوى الخامس. السيزيوم الذرة التالية عددها الذري 55، يعني 55 بروتون موجب في النواة و55 إلكترون تسبح أو تدور حول النواة. تتوزع هذه الإلكترونات حول النواة كالتالي: 2 في المستوى الأول، 8 المستوى الثاني، 8 المستوى الثالث، 8 المستوى الرابع، 8 المستوى الخامس، و1 في المستوى الأخير وهو السادس. آخر ذرة هي الفرانسيوم 87، عددها الذري يعني 87 بروتون في النواة موجب و87 إلكترون سالب. تتوزع كالتالي: 2 8 8 8 8 8 1. طيب ماذا تلاحظ؟ تلاحظ أنه في كل مرة يزيد مستوى طاقة كامل عند الانتقال من عنصر إلى آخر، يعني كلما اتجهنا من أعلى إلى أسفل المجموعة في الجدول الدوري. زيادة عدد مستويات الطاقة يعني زيادة قوة الحجب أيضاً. طيب ماذا تلاحظ أيضاً؟ ألاحظ أن الشحنة النووية أيضاً تزداد بزيادة العدد الذري. كلما انتقلنا من أعلى إلى أسفل تزيد الشحنة النووية بزيادة العدد البروتونات. زيادة قوة الحجب يقلل من تأثير الشحنة النووية على إلكترونات التكافؤ، فتصبح أكثر حرية في الحركة، بالتالي يكبر حجم الذرة كلما ابتعدت إلكترونات التكافؤ عن النواة. طيب ماذا بالنسبة للدورة؟ كيف يكون تدرج نصف القطر الذري أو الحجم الذري فيها؟ لنأخذ على سبيل المثال الدورة الثانية. عنصر الليثيوم كما ذكرنا عدده الذري 3 إلكترونات سالبة و3 بروتونات موجبة في النواة، يعني تتوزع 2 1. يليه البريليوم العدد الذري له 4، يعني 4 إلكترونات سالبة و4 بروتونات موجبة، تتوزع 2 2. البورون 5 تتوزع الإلكترونات 2 3. الكربون عدده الذري 6، يعني 6 إلكترونات، تتوزع 2 4. النيتروجين عدده الذري 7، يعني 7 إلكترونات سالبة و7 بروتونات موجبة في النواة، تتوزع الإلكترونات 2 5. الأكسجين عدده الذري 8، يعني 8 بروتونات موجبة في النواة و8 إلكترونات، تتوزع كالتالي: 2 في المستوى الأول و6 في المستوى الثاني. الفلور عدده الذري 9، يعني 9 إلكترونات و9 بروتونات موجبة في النواة. ال9 إلكترونات تتوزع حول النواة
2 في المستوى الأول و7 في المستوى الثاني. النيون عدده الذري 10، يعني 10 إلكترونات سالبة و10 بروتونات موجبة. تتوزع الإلكترونات السالبة 2 في المستوى الأول و8 في المستوى الثاني. ماذا تلاحظ؟ تلاحظ أن الفرق في العدد الذري بين العنصر والعنصر الذي يليه 1 فقط، مما يعني أن يزيد إلكترون 1 وبروتون 1 عن العنصر السابق له. تلاحظ أن الشحنة النووية تزداد بمقدار 1 أيضا كلما انتقلنا من عنصر إلى آخر بزيادة العدد الذري، أو كلما انتقلنا من اليسار إلى اليمين في الجدول الدوري. تلاحظ أيضا أن الإلكترون الجديد يزداد إلكترون 1، أن هذا الإلكترون الجديد يضاف في نفس مستوى الطاقة وهو المستوى الطاقة الثاني. هنا لا تتكون لدينا مستويات طاقة جديدة، يضاف الإلكترون في نفس المستوى الطاقة وهو مستوى الطاقة الثاني، يعني جميع الإلكترونات تضاف في مستوى الطاقة نفسه، لا توجد مستويات طاقة جديدة، هو نفس المستوى في كل مرة. بالتالي تزيد شحنة النواة ويضاف الإلكترون 1 في نفس المستوى. قوة الحجب هنا تقريبا ثابتة في كل مرة، بالتالي تزيد قوة جذب النواة، يعني الشحنة النووية تزداد وجذبها الإلكترونات التكافؤ تزداد، في مما يقيد حركتها، ولا توجد قوة حجب مما يقيد حركة الإلكترونات التكافؤ، فيقل الحجم تدريجيا بزيادة قوة الجذب. قوة الجذب تزداد، فطبيعي أنها ستجذب إليها الإلكترونات القريبة منها، بالتالي يتقلص الحجم الذري. إذا مما تقدم يمكن أن نستنتج أن نصف القطر الذري يزداد بزيادة العدد الذري في المجموعة ويقل في الدورة. كلما اتجهنا من أعلى إلى أسفل المجموعة يزيد الحجم الذري، وكلما انتقلنا من اليسار إلى اليمين يقل الحجم الذري في الدورة، وهذا ينطبق على جميع المجموعات والدورات.